الوصفة اللي رشتها بالعدس. بالبداية راح أجهز للعجينة. نحكي بسم الله. بدي كاستين طحين، بدي معلقة صغيرة ملح طعام، ومعلقة كبيرة زيت نباتي، وماء حسب الحاجة. راح أعجن العجينة لحد ما تصير عجينة متماسكة. بعدين بدي أخليها ترتاح نص ساعة. بعدين أبلش أقطع فيها. راح أقطعها 4 قطع متساوية. راح أمد العجينة أرشها بطحين. بعدين أبلش ألف فيها على شكل رول. بعدين هيك أنا خلصت كل كمية العجينة. هلا راح أقطع الرول على نصين وأقطعها على شكل شرائح رفيعة. بس أخلص بدي أنفذ الشرائح عشان ما تعجن معي بالطبخ. هلا بالنسبة للعدس راح أجيب 3/4 الكاسة، ممكن لحد كاسة عدس بني. طبعا لازم أسلقهم. هلا بس سلقت المي صار لونها بني، فأنا غيرت المي، حطيت مي جديدة مغلية، حطيت فيها العدس يكمل استواءه، شوية ملح ومعلقة زيت نباتي كبيرة. هلا بدي أبلش أنزل عجينة بالتدريج، وكل ما أنزل كمية من العجين بحركها بكعب المغرفة وشوي شوي عشان ما تخبص معي. هلا بدي أخليها على الغاز تستوي من 7 ل10 دقائق. لما لحد ما تستوي بقدر أحلها ببصلة وشوية زيت نبات كمان وبصل مقرمش وبقدونس. وهي النتيجة النهائية. إذا عجبتكم النتيجة تدعمونا